السلام عليكم متابعين قناة مول الاشهار نبيل، نتمنىكم دائما انكم تكونوا بخير وعلى خير. حنا دابا كنتواجدوا في هذا المشروع ديال السكن الاقتصادي بمدينة الدار البيضاء اناسي. هذا المشروع جا في موقع زوين، بقاو معايا غادي ندير لكم فيديو على المشروع كامل. مشروع تبارك الله راه مشروع كبير. اللي بغى يشري في هذا الموقع راه جا في موقع زوين، راه جا حدا الترام اناسي، راه موقع زوين، كاين الترام، طوبيس، طاكسيات، المدارس موجودين حداكم هنايا، السوق، محلات تجارية هما غيكونوا هنايا المحلات التجارية. بالنسبة للناس اللي بغاو يشريو محل تجاري راه الموقع زوين هنايا، جيو شوفوا الموقع. هاد ديور ديال السكن الاقتصادي راه جاو في اناسي حدا مسجد الاندلس، الرومبا ديال station افريقيا، الاخر ديال الترام، المحطة الاخرى ديال الترام غتلقاو الرومبا. غتسولوا على المشروع الجديد، راه الا وقفتوا غير حدا الرومبا غيبان لكم المشروع، راه سيا كيبنيو فيها فين وصلت الاشغال. هنا عاوتاني راه يكونوا المحلات هنايا. المهم صراحة المحلات تبارك الله ان شاء الله غادي يخدموا في هذا الموقع هذا. وحتى بالنسبة للناس اللي بغاو يشريو الشقق ويكريوهم، الكرا راه غادي يكون طالع هنايا بزاف، غادي يوصل ل 2000 درهم. ودابا كاين الكرا هنا ب 2000 درهم في هاد الديور اللي مبنيين دابا، راه الكرا كنكريو ب 2000 درهم. ديور اللي حدا الترام كيتكراو ب 2000 درهم. ها المدارس، هادو هما المدارس كاينين هنايا. ها مسجد الاندلس غادي يبان لكم في الفيديو، بقاو معايا. صراحة موقع زوين هنايا، كما قلت لكم جا قريب من الترام، السوق، طاكسيات، طوبيس، كلشي قريب لكم. المهم بالنسبة للناس اللي بغاو يشريو شقق، ولكن في الديور ديال السكن الاقتصادي اللي عنده الملك، كما كتعرفوا اللي عنده الملك راه ما عندوش الحق يشري في الديور ديال السكن الاقتصادي. المهم راه متوفر عندنا الشقق للبيع في السكن الاقتصادي، ولكن déjà الناس شراوهم وبغاو يعاودوا يبيعوهم. الاثمنه راه كاين عندنا اثمنه مناسبة، كاين في الطابق الاول، كاين الطابق الثاني، الطابق الثالث، الطابق الرابع، الطابق السفلي. عندنا محلات تجارية للبيع موجودين، اللي خصو شي محل تجاري غادي نخلي لكم الرقم الهاتف ديالي باش تواصلوا معايا. بالنسبة للناس اللي بغاو شقه الرهين راه متوفر عندي شقق للرهن. بالنسبة للناس اللي بغاو شقق للكراء راه متوفر عندي شقق للكراء حدا الترام، الاثمنه راه زوينة. ها المشروع فين وصل. المهم بالنسبة لهاد المشروع هذا راه مازال ما بداوش فيه البيع، على حساب هادشي ديال الدعم اللي دارت الدولة، ما عرفناهمش واش غادي يديروا ليهم 25 مليون ولا غادي يديروا ليهم 30 مليون، وغادي تشدوا الدعم ديال الدولة ديال 10 المليون، يعني غادي بحال غادي تشريوهم غير ب 20 مليون. هادشي غير كنقول انايا، يعني مازال ما بداوش البيع باش غادي نعرفوا. مشيت للبيرو وسولت، قال لك دابا غير الناس كيجيو غير كيتقيدوا، مازال ما بداش البيع. فاش يبدا البيع هذيك الساعة عاد يقولوا لنا واش غادي يديروا ليهم 25 مليون ولا غادي يديروا ليهم 30 مليون والدعم ديال 10 المليون، يعني غادي يبقاو ب 20 مليون. الى صراحة الى داروا ليهم 30 مليون ودعمات الدولة ب 10 المليون، راه صراحة الاثمنه غادي يكونوا زوينين بزاف، وكلشي غادي يشري دار، كلشي غادي يشري دار. وصراحة الموقع ديالهم جا زوين بزاف. المهم باش تبقاو متبعين هذا المشروع فين وصل، ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش دائما ان شاء الله يبقى يوصلكم الجديد. وما تنساوش المهم راه عندي الحساب ديالي في تيك توك، غتدخلوا لتيك توك، هذا الفيديو راه غادي نحطو في تيك توك وغادي نحطو في يوتيوب. المهم بالنسبة للناس اللي شافوا هذا الفيديو في يوتيوب، دخلوا عندنا الحساب ديالنا في تيك توك، اشتركوا، دعمونا باش نستمروا معكم ان شاء الله بنشر المزيد. وحتى بالنسبة للناس اللي تفرجوا في هذا الفيديو في تيك توك، ما تنساوش تدخلوا عندي اليوتيوب، ودعموني ان شاء الله باش نستمر معكم بنشر المزيد من الشقق للبيع والشقق للكراء. وحتى بالنسبة للناس اللي بغاو يبيعوا الشقق ديالهم في جميع مدن المغرب، او تكريوهم، ما عليكم الا تواصلوا معايا في الرقم الهاتف راه في الاول ديال الفيديو، تواصلوا معايا في واتساب راه في الواتساب، وغادي نحط لكم الشقق ديالكم اللي بغيتو تبيعوا او تكريو، غنحطهم لكم في اليوتيوب في القناة ديالي مول اشهار نبيل، ونحطهم لكم في الحساب ديالي في تيك توك، وغادي تواصلوا معكم الناس ان شاء الله. الشقة ديالكم غادي تكرا او تباع في اسرع وقت ممكن ان شاء الله. كما كتشوفوا تبارك الله المشروع راه غادي بواحد السرعة خياليه. دابا راه غير 4 شهور باش بداو البني، وكانوا وقفوا كما شفتوا معايا، راه مابقيتش درت لكم فيديوهات على كان المشروع كان توقف، وقيله كان غير حفروا وتقريبا واحد الشهر هما واقفين ما كيديروا حتى شي حاجه. وتبارك الله دابا فاش بداو، شوفوا تبارك الله البني فين وصل. بغيتكم تبارطاجيو هذا الفيديو وديروا like باش يطلع لبزاف ديال الناس. راه دابا كاين ناس باغيين يشريو في هاد الديور ديال السكن الاقتصادي في موقع زوين في اناسي، ولكن راه ما عرفوش باللي راه كاين هذا المشروع كيتبنى دابا هنايا. بغيتكم تبارطاجيو لي هذا الفيديو مع الاصدقاء والعائلات ديالكم وديروا like وتخليو شي تعليق زوين باش هذا الفيديو يطلع لبزاف ديال الناس. هنا غادي يكونوا محلات عاوتاني تجاريه، غيكونوا هنايا جاو في هذه الوسيعه هنايا، غيكونوا زوينين. هذا راه يكون شارع، هذا خارج حتى لديور مراكش، غيكون شارع هذا هنايا شارع زوين. هاد المحلات هنا غادي يخدموا مزيان. المهم هنا راه كما قلت لكم راه قريب لكم الترام، الطاكسيات، الطوبيس، المدارس، السوق، كل شيء قريب لكم. المزيد من المعلومات، الناس اللي بغاو يشريو في الديور ديال السكن الاقتصادي، يعني الديور ديال السكن الاقتصادي كما قلت لكم شارينهم الناس ب 25 مليون وسكنوا فيهم لمدة ديال 5 سنين وبغاو يعاودوا يبيعوهم. كاين الناس اللي ما عندهمش الحق يشريو في هاد الديور ديال 25 مليون اللي كنديروا لكم حنا عليهم فيديو، حيت عندهم الملك. اللي عنده الملك ما عندوش الحق يشري هنايا. تواصلوا معايا، راه متوفر عندي شقق للبيع هنا في اناسي. كاين نجمه، كاين احلام، كاين باب اناسي، كاين اليونس. مهم الاثمنه راه من 30 مليون والفوق، كاين 29، كاين 30، كاين 33، 32، 34. المهم خاصني باش غنشرح لكم خاصني عاوتاني فيديو يكون طويل شوية بزاف، ما نقدرش نشرح لكم في هذا الفيديو نقول لكم كاع الشقق اللي كاينين عندي. ولكن الناس اللي بغاو يشريو او يكريو تواصلوا معنا، راه متوفر عندنا شقق. ما عليكم الا تواصلوا معايا في الرقم الهاتف وانا نقول لكم الشقق اللي عندي، وجيو شوفوا، واللي عجباتو شي حاجة يتوكل على الله. المهم نتوما ما عليكم الا تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش دائما ان شاء الله يتبقاو تتوصلوا بالجديد. وقلبوا في راه مازال فيديوهات، قلبوا في القناة ديالي راه تلقاو فيديوهات ديال الشقق مازالين ما تباعوش وشقق مازالين ما تكراوش. رجعوا للفيديوهات اللي حطيت لكم قبل من هذا الفيديو، راه تلقاو شقق مازال ما تباعوش، شقق مازال ما تكراوش. المهم كنبغي نقول لكم اللي عنده شي شقه ديالو بغى يبيعها او يكريها يتواصل معايا في الرقم الهاتف. مرحبا بكم.